السلام عليكم. يلا مع بعض بقى نعمل شوية قطايف كده حلوين اهمت. احشيها بقى اي حاجة ترجع لك انتي الحشوة اللي تحبيها. انا هعمل نصها كده مكسرات، نصها من غير حاجة خالص سادة. طبعا عاملة الشربات بتاعها عشان يبقى بارد. اهيت انا خلصت القطايف بتاعتي اهي اهو، والزيت بتاعي. نبدأ نسمي الله كده ونحط نبدأ نحمرها اهيت. نبدأ بقى نطلعها من الزيت على العسل او الشربات بتاعي، بس لازم يبقى بارد، لازم يبقى بارد اهي. احط بقى تاني اهيت، ونطلع ده بقى هنطلع فين؟ في مصر ماشي، علشان يصفي العسل الزيت. طلعها في المصفى كده واحدة جنب واحدة كده عشان تصفي العسل الزيادة اللي فيه اهو. خلاص كده اخلصه بقى كده وارجع اوريكم.